بيت، أنا شغال على طلب التقديم للكلية وهم محتاجين إني أكلمهم عن نفسي. كأنك بتسوق لنفسك، ودي حاجة أسوأ. عندك نصيحة ليا؟ بص، اعمل زيي. أهلاً، أنا بيتر باركر، عندي 25 سنة ومعايا بكالوريوس في الفيزياء الحيوية، وبحب أعظم بنت في الكون كله، متواضع قوي. واللي هي أحسن صحفية في المدينة. أكيد. عاش ام جي. بحاول أبقى زي ما أعظم ست في الكون علمتني وما خيبش ظنها، عمتي ماي. يا سلام على التواضع. تاني. ومن فترة كده اتعضيت من عنكبوت مشع وبقى عندي قوة خارقة. ما ينفعش أكتب ده في مقالي. أنا ببعت الكلام ده وأنا مش فاضي أصلاً. استخدمت قوتي عشان أساعد المدينة وأواجه الأشرار المؤذيين، زي المرشد بتاعي دكتور أوتو أوكتافيوس. معمله اتقفل على إيد زميله القديم نورمان أوسبورن، وأوتو انتقم بإنه ضرب سلاح بيولوجي، وفي الآخر أنا قدرت أوقف أوتو. بس التمن كان غالي. عظمة على عظمة. بس أنا مش بيتر باركر. بالظبط، أنت مايلز موراليس، عندك 17 سنة وطالب في أكاديمية بروكلين فيجنز. وإيه تاني؟ بيتهيألي أنا أوقات بساعد في الأمور اللي تخص شغل ماما في هارلم، وهي عضو مجلس المدينة ريو موراليس، وفي بنت أنا معجب جداً بحماسها وبإلهامها وشايفها من أفضل الفنانين في المدينة. وكمان أنا اتعضيت من عنكبوت مشع وبقى عندي قوة خارقة، وسبايدر مان الأصلي علمنا أبقى سبايدر مان، بس اتعلمت إن أكون بطل من بابا. بابا اتقتل على إيد مارتن لي في تفجير مبنى البلدية، وكل أعمال الخير اللي بعملها بفضل تربية بابا ليا. الموضوع صعب، حتى مع القوة الخارقة أحياناً مش بنقدر ننقذ الناس اللي بنحبهم مهما حاولنا. البطل هو شخص مش بيستسلم، وأنا مش هستسلم. أنا مش عارف، ما بتكلمش عن نفسي غير لما أجيب سيرة سبايدر مان. أكيد تقدر، ولازم تحاول أحسن في حاجة تانية.